هذا الانسان كان حبيبك، احترمي، ما عم بيحكي عنك ابدا، تاركك، ولا هي ما بتحكوها ولا لا لانه بنت. ما اي حدا تطلع معاه يعمل قصة ضد وائل تروح تطلع معه وهيك تتصهصخ تضحك تساوي. طلعنا ردينا على العالم، انتوا عم تتحركشوا بنت وبنت. يا اخي احيانا البنت لازم الواحد يرد عليها بغض النظر اذا وقف عند حدا. بس اذا ابوها ما عرف يربيها انا ربيها، انا اللي دخلت ال social media وانا اللي بطلع منه، وبكره بدها تنذل، يعني بدها تنذل. والاعتذار اذا ما جاني والله لا ذل، لا طلع من ال social media والله. لك يا بنت الناس، اذا في عقل براسك طلعي واعتذري فقط، انت والكلب اللي معك. مني شباب على طول ومن نارو. نارو انا نسيت احكي انه لازم يعتذروا منا كمان، من نارو يعني هيك يا شباب. على طول بنحكي نحن القافلة تسير والكلاب تنبح، بس بوقت لازم تنزل من على القافيه، انت بتنزل يعني تمسك العالم هيك تخر عليهم، وبعدين ترى تطلع تركب تكفي طريقك. اذا ضلوا ماشيين وراك بضايقوك احيانا، لا لازم تنزل تخر عليهم تطلع. معلم انت وين؟ تخر عليهم لازم تاخذ لك كلب. صديقي العزيز انت اللي عم تكون محامي وفاتح live وعم تهدد وبده يعتذر، ما انت قبل بيومين كنت عم تهدد نارو. انت قبل بيومين كنت عم تهدد نارو، عم بتقول لها اذا ما بتبعد عن تيمار بدي اطلع افضحك. معلم بنتين عم يتخانقوا، ليش تطحش حالك بالنص انت؟ انت قبل بيومين كنت عم بتهددها، عم تهددها نظامي، عم تقول لها اذا ما حليتي عن تيمار رح اطلع وانشر شيء، معناتها انت عم تهدد بنت، وطالع عم تقول انه وائل ما بيصير تحكي على بنيه، ما انت عم تحكي على بنت بلدك اساسا. بنت بلدك عم تحكي. فخلص اسكت يا زلمة، بلعها بلعها معلم. وانت قاعد عم تحكي انا العراق بظهري، تحياتنا للعراق معلم، شكرا. نحن الكراد بظهرنا، نحن الشوايا بظهرنا، الكراد بظهرنا، مو بس انت عندك دول والله بدك اياها، بس نحن ما بدنا اياها دول، خلص اللي بيغلط يتحاسب فقط. ومشان بس شغله وحده وائل، مشان قصة الاعتذار اللي حكيتي عنها انت، اللي بيعتذر بيكون ابن اصل. لما بيوم من الايام غلطنا على الشخص اللي اسمه فضل، طلعنا اعتذرنا لانه غلطنا بحقه، والاعتذار من شيم الرجال، اعتذرنا لانه عرفنا حالنا غلطانين، او انا اعتذرت. فطلع عم تتمسخر ليش اعتذرت؟ غيره لما وائل غلط مع ريدر مشانك غلط عليه طلع واعتذر. فنحن ما عم نفهم اذا ما